نحييكم أعزائي المشاهدين ونقدم لكم عناوين أخبارنا الفنية اليوم. وليد فواز: تلقيت إشادات كبيرة على صوت وصورة. اليوم ذكرى وفاة الفنان يوسف وهبي. عصام السقا يرفع علم فلسطين تضامنا مع أهالي غزة. نقابة المهن الموسيقية تعرب عن تضامنها مع فلسطين وتؤكد قضية المصريين. استكمالا لسلسلة التأجيلات، إلغاء حفلي مجد الرومي في عمان تضامنا مع فلسطين. أحمد العوضي يدخل 2024 بأول بطولة في السينما. انتهت عناوين أخبارنا اليوم، ونلقاكم في نشرة أخرى.